الله. هذا بطيخ حسين وصل. يلا صالح. يلا تعال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم الخميس 26 الشهر، يوم خميس. اهلا وسهلا بالجميع. اليوم جبنا هذا البطيخ الالف، اياك البطيخ الالف، هذا هو هذا البطيخ اليوم نبيعه مش بشيك، مش باثنين ولا 3 ب10 ولا 4 ب10، 5 كيلو ب10 البطيخ اليوم، 5 كيلو ب10. بدي واحد يبيع هذا البطيخ 5 كيلو ب10. تعال فرجيني البطيخ، قرب قرب، اسمع شوف ما شاء الله هذا البطيخ، شوف شوف ما شاء الله البطيخ، هذا البطيخ اليوم اياته، هذا البطيخ تعال شوف اياته، هذا شوف ما شاء الله، شوف هذا البطيخ يابا اياته 5 كيلو ب10 البطيخ اليوم، 5 كيلو ب10 البطيخ. الف تعال هون، اثنين بطاطا فيها كاملين فيه، 2 ب15، بطاطا ترابيه الالف تعال بس على 2 كيلو ب10. تعال هون تعال شوف الكوسه ما شاء الله، شوف الكوسه، تعال قرب قرب الكاميرا، 3 كيلو ب10 الكوسه اليوم، 3 كيلو ب10 اليوم. شوف البندوره ما شاء الله، 12 و10 و15، كيلو ونص ب10 البندوره، كيلو ونص ب10. تعال هون تعال، بعجير تحت البطوط 15، نقي بايدك يابا، 15 شيكل الكيلو، نقي بايدك. تعال هون على الشمامه طه اياته، الشمام 3 كيلو ب10 الشمام، فرجيني الشمام ما شاء الله اياته، كلها بضاعة جديدة وعلى الكفالة يابا، اياته الشمام 3 كيلو ب10 الشمام يابا اليوم، 3 كيلو ب10. تعال هون تعال، تعمل سلة شيرة جديدة ألف 10 شيكل، 10 شيكل. تعال كل ببيع الفلفل 12 و13، اليوم الفلفل الأحمر 2 كيلو ب10 الفلفل، اياه نقي بيدك 2 كيلو ب10 الفلفل. تعال هون الحامض مع انه غالي بس احنا مكملين فيه، 3 كيلو ب10 الحامض اليوم يابا، 3 كيلو ب10 الحامض. البرتقال مكملين فيه 3 كيلو ب10، البصل 4 كيلو ب10. تعال هون الكلاسيك اللي بيبيعوه ب10 و12 كيلو ونص ب10. تعال فرجيه القرع هون، ها القرع ما شاء الله، اهلا وسهلا بالجميع. شوف القرع اياته، هذا القرع خيار بلدي اياته، كيلو ونص ب10 خيار بلدي، كيلو ونص ب10. تعال هون تعال العنب، فرجيني العنب هناك 22 كيلو العنب بيبيعوها 30، 22. الموز قد ايه؟ كيلو ونص ب10 الموز. تعال هون تعال، هات بوكس خيار حماموت، هات تعال هون فرجيه ما شاء الله. ها جرب الكيسان ب10، فرجيه البامية اللوبية فاصوليا فواصيل اياها كلها، هاي المحاشي بضاعة كلها كسترا يابا. فرجيه القرع، تعال هون شوف ما شاء الله، هذا هو الخيار، بدي حدا يجيب زي هذا الخيار الحماموت اياته، مش ب5 ولا ب6، 3 كيلو ب10 اليوم الخيار، 3 كيلو ب10. اهلا وسهلا بالجميع، احنا شيبوب ماركت كفر مندا، واهلا وسهلا.